دي كلمات بسيطة إهداء إلى مدينة أبو جبيهة، وبقول فيها: أبو جبيهة الجمال يا غالي، ليها مكان، فيها الخير فيها العز فيها حنان، بلدا فيها ثروات الإبل والضان، فيها في الفواكه منغا والرمان، جبل العمدة معلم بارس لأي مكان، وبأطرافه أيضا يتواجد سكان، ناس الطيبة والناس القلوب حنان، قريش يا غالي أيضا تنشهر بكنان، فيها التبري الذهب السبايك وكبار، محل ما تمشي بأطرافة تلقى خدار، بلد الكرن والمردوم والجرار، بنتمنى لها تلقى الأمن واستقرار، فيها طبيعة ما بوصفها سمحة سماح، فيها المانجا ما تغارنها بالتفاح، بريدة حقيقة يا زملاي بكل صراحة، أقول لك حاجة بقدل فيها ساي برتاح، أبو جبيهة البلد المهدي بيها اعتز، بلد رابح الكنانية بيها تفخر عزة، كلوقي قدير نمر برشاد نعود الرص حاضر وماضي، ونفخر بيها أيضا حسة، أبو جبيهة الجمالك حير الأوصاف، طبيعة فيك من أعلى الجبال تنشاف، بلد الثروة والريل الجمال وعفاف، حظ فيك عاش والليك أيضا شاف، جبل كرن الهناك ليه صعيد يتمد، وغرب فيها الجناين وبرضو فيها السد، عشقنا ليك من داخلنا ما هو عمد، خيرا فيك وافر آخر الوطن يتمد، يا بلدي البريدك لي زمن عديت، مهما أمشي ماني أقول أنا تناسيت، للآن يعني عشقك لسه ما تخليت، وعشقنا القرب وكل أعمالي فيها بنيت، فيك طبيعة ما لاقتني من قبال، حيشان فيك مسوجات بقى الشنال، العجب العجيب يا صاحبي فيها جبال، ما بوصفها مهما كتبت ألف مقال، خور البطحة المليان رمال بكثافة، يعجبك لما يتملي بالمياه أطرافه، فيها الدوم غير القشطة والجوافة، تستاهل تكون عاصمة الكردافة، تستاهل تكون عاصمة الكردافة. مع خالص تحياتي وتقديري لنجم الدين حماد والدبل بيها، ودمتم في أمان الله.